من الأسباب أيضا الغلو مدمر. الغلو مدمر، والغلو سبب كل بلاء. الله عز وجل قال: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. النبي عليه الصلاة والسلام نهاهم أن يغلوا فيه: لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى بن مريم. الغلو. النبي عليه الصلاة والسلام لما رأى عائشة تمدح في امرأة وأن تصلي وأن قال: ما يا عائشة، عليكم بما تطيقون فإن الله لا يمل حتى تملوا. فلا ينبغي الغلو في الأحكام، الغلو في الأشخاص وغير ذلك. ينبغي عليك أن تجعل الأمور بمقادير، حتى الغلو في العبادة. عيب بعض الشباب المبتدئين أنه إذا بدأ واستقام يريد يصلي كل الصلوات، يصلي 11 ركعة، الليلة الأولى، الليلة الثانية، الليلة الثالثة، لا تسأل عن سنين طولين، الليلة الرابعة ما عاد صلى حتى ركعة للوتر، ما عاد صلى. فينبغي عليه أنه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بما تطيقون. قال النبي عليه الصلاة والسلام: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. فلا تغلو. الغلو مرفوض. والله إن بعد الشرك بالله سبحانه وتعالى أكثر شيء يحذر منه أهل السنة الغلو.